السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من ال tutorials ديال ويكيبيديا. اليوم غادي نديرو واحد الحلقة جديدة غادي نهضروا فيها على كيفاش نديرو حساب ديالنا في ويكيبيديا ولا compte. باش نديرو compte في ويكيبيديا، اول حاجة خصنا نديرو هي ندخلو لل site ديال ويكيبيديا، wikipedia.org. تما غادي نختاروا اللغة اللي بغينا. في هذه الحالة مثلا اختارينا اللغة الانجليزيه. علاش الناس كيديروا حساب في ويكيبيديا؟ حيت في ويكيبيديا تقدر تكتب بلا حساب، ما يكونش عندك compte، تبقى غير تكتب وداكشي. ولكن بزاف الناس يبغيو يكون عندهم compte، لانه اولا تيدير لهم احصائيات ديالهم، وثانيا تقدر تتواصل مع الناس اللي هما تيكتبوا في ويكيبيديا وتناقش معاهم وتشارك في شي حوايج وتوليو تعرفوك وتتعرفهم، وهي مزيانه بالنسبة للمجتمع ديال ويكيبيديا، خاصة الناس اللي تيكتبوا كبر. المهم، كما كتشوفوا هاد دابا هنا راه حنا ما مسجلينش، كاينه الفوق مكتوبة not logged in، يعني انت ما مسجلش، ما عندكش compte. غتمشي للفوق تبرك على create account، يعني باش انك تنشا حساب. كما شفتوا في الانجليزية كاينه الفوق على اليمين، في اللغات الاخرين بحال العربية تقدر تكون الفوق على اليسار، ولكن ديما كتكون الفوق. غتمشي غتعمر ال username ديالك، غتكتب السميه، ماشي ضروري يكون الاسم الحقيقي ديالك، تقدر تكتب السمية اللي بغيتي، ومن بعد تقدر تختار الرقم السري. ولا ما عندكش فكره، يقدر تبرك على ديك البوطونه ديال help me choose ولا عاونني باش نختار، باش هي كتعاونك تختار الرقم السري اللي بغيتي، ولا تعاونك تعطيك شي رقم سري اللي هو مزيان بالنسبة لهذا الشيء اللي غيكون قوي من الناحية الامنيه. فمثلا انا من غادي نديرها غتعطيني واحد الرقم سري هنايا، وغادي ندخل الرمز السري وغادي نعاود ندخلو مرة اخرى، يعني بحال كتسجل في بزاف ديال المواقع بنفس الطريقه. مورا هادشي غادي نزيد العنوان ايميل ديالي، لان العنوان ايميل ديالك مهم. عنوان الايميل هو اللي غادي يبقاو يجيو فيك الرسائل ديال ويكيميديا ولا ويكيبيديا، هو فين غادي تعرف كلشي. ومن بعد كتدخل واحد الحاجة اللي سميتها كابتشا، اللي هو واحد الكود اللي الاغلبية ديالهم تا هو غيكون تعرفو، ومن بعد تتبرك على create your account باش تنشئ الحساب ديالك. مورا ما تولي عندك حساب تقدر تكتب في ويكيبيديا بواحد الطريقة جديده.